كتعانيو نتوما اولا الاطفال ديالكم الصغار من الكحه اولا السعال الشديد، التهاب الحلق اولا البلعم، ضيق التنفس، نزلات ديال البرد اولا الزكام اولا الانفلونزا، فتناولوا هذه الوصفه بسرعه. هذه الوصفه المفعول ديالها اقوى من اي دواء، فهي سيرو طبيعي باللفت اللي تعطي نتيجه من اول يوم في علاج النزلات ديال البرد وكذلك السعال الجاف. هاد الوصفه مكونات طبيعيه عندكم في الدار، ولكن غادي تصدقوني تهنيكم من الكحه من اول يوم غادي تناولوها، غتلاحظوا الشفاء باذن الله. وهاد الوصفه للوليدات الصغار اللي ما تيبغوش يشربوا الادويه، فهي غادي تحيد لهم الكحه، كذلك غادي تنظف لهم الصدر ديالهم وغادي تعالج لهم المشاكل كامله ديال النزلات ديال البرد. فتبعوا معايا الوصفه. سبق لي شاركت معكم وصفه باللفت، ولكن هذه الوصفه وصفه ثانيه غادي نشاركها معكم، حتى هي من الوصفات المجربه واللي كتعطي نتيجه من اول يوم، وسبحان الله تتعطي يعني واحد الشفاء تام يعني للنزلات ديال البرد باكملها. فبارطاجيو هذا الفيديو هكا باش الناس ان شاء الله اللي يتصابوا هكا بالزكام او بالنزلات ديال البرد او بالكحه يستافدوا ان شاء الله من هذه الوصفه لهما ولا الوليدات ديالهم، يعني الاطفال اللي كيكونوا صغار. غادي نبداو الوصفه ديالنا، ولكن ما تنسونيش احبابي من اللايكات ديالكم الفيديو، بغيتكم كاملين تشجعوني بلي لايك ووصلوا هذا الفيديو لاكبر عدد من اللايكات هكا باش الناس يشوفوه يعني يكون عليه تفاعل. فما تنسوش يعني تدعموني بلي لايك ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. غادي نبداو الوصفه ديالنا. كيف ما قلت لكم هذه وصفه ثانيه غادي نشاركها معكم باللفت. تبعوا معايا الطريقه، ولا كنتو كتعانيوا من الكحه من السعال من ضيق التنفس يعني مخنقين بالبرد عندكم النزلات ديال البرد، فهاد الوصفه غادي تجربوها غترحموا لي عليها الوالدين، واللي عندها شي وليد صغير ولا شي بنيه صغيره عندها يعني الكحه او عندها ضربها البرد، دير ليها هذه الوصفه هذه وغترحمي لي اختي عليها الوالدين. وصفه مجربه وطبيعيه ما غتخافيش منها، طبيعيه مكونات طبيعيين وعندك في الدار. غادي نبداو كما كتشوفوا معايا. عندنا اول حاجه هي اللفت، غنستعمل هذه النوعيه هذه. صراحه هذا اللفت زوين وكنستعملو يعني ليا انا ملي كيضربني البرد بنتي الصغيره صراحه كنلقى عليه يعني واحد النتيجه اللي مزيانه بزاف، بلا يعني مثلا بلا ما يعني تطول ديك الكحه ولا هذا. يلا تتبدا تندير هذه الوصفه، فالحمد لله يعني كتعطي نتيجه اللي مزيانه. فتناخذوا اللفت كيف ما كتشوفوا معايا، كنقشروه وكنحكوه في الحكاكه بطبيعه الحال بعد ما كنغسلوه مزيان. كنحكو في الحكاكه. المهم انا غندير جوج ديال الفيتات صغار كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نحكو مزيان في الحكاكه، اهم حاجه تكون رقيقه. وغادي من بعد غتشوفوا معايا الطريقه ديال تحضير هذا السيرو اللي هو سيرو طبيعي 100%. دابا من بعد ما حكيت هذيك الكميه ديال اللف درت جوج الفيتات كيف ما كتشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. دابا غادي ناخذ واحد السلافه اللي غادي نديروا فيها هذا اللفت اللي حكينا. وصراحه يعني صدقوني الا قلت لكم ما يعني ما عمري جربت هكا شي مكون وكانت عنده واحد المفعول بحال هذه الوصفه هذه يعني في علاج الكحه بالخصوص. فصراحه من اول يوم كتجربوا هذه الوصفه كتلقاو نتيجه، يعني السعال كيمشي، كذلك يعني الاختناق يعني ديال التنفس وهذا يعني كتحسوا براسكم خفاف عليكم الحال، يعني ما بقيتوش يعني مخنوقين. كذلك الصدر كيكون مخنوق، التنفس تيكون صعيب الانسان يتنفس ملي كيكون ضاربو البرد. فهاد السيرو تيقضي على الكحه وكذلك كيفتح المجاري التنفسيه اللي كيكونوا مخنوقين. بعد ما درت هذاك اللفت واحد الزلافه كنضيفوا عليه السكر سنيده. درت هنايا معلقه كبيره ونص ديال سكر سنيده هانتوما كي كتشوفوا معايا. غادي نخلط مزيان غير باش داك السكر يتخلط ليا مزيان مع اللفت، وغنغطيو عليه غنخليوه ليله كامله. يعني هاد الوصفه اختي الا كنتي كتعاني من البرد او وليداتك يعني ضاربهم البرد غديريها اختي دابا، يعني غتشوفيها دابا في الليل، غديريها يعني في الليل. شفتوا الفيديو في النهار ديروها في النهار يعني ماشي مشكل، غير هي يعني كديروها كتبات كتاخذ الوقت ديالها، غير هكا بالصباح كيصبح داك اللفت طالق الميها ديالو.
فانا هنا غنديرها غنخليها ليله كامله، وغادي نرجع معكم باش تشوفوا معايا كيفاش غادي يولي الشكل ديال اللفت. انا غنغطي عليه فغادي ديروها ان شاء الله وتخليوها تبات، وفي الصباح غادي تشوفوا معايا المكونات اللي غنضيفوا لهاد الوصفه. فكما كتشوفوا معايا خليته ليله كامله، انا رجعت معاكم. شوفوا اللفت كيفاش كيولي كيطلق داك الماء ديالو وكيولي بحال السيرو تماما. المذاق ديالو زوين، فيه غير داك المذاق د اللفت ولكن فيه السكر يعني حلو، وكيجي المذاق ديالو زوين حتى الوليدات يعني يشربوه ليكم، ما يكونش المذاق ديالو فيه المروره ولا شي حاجه، يعني المذاق ديالو زوين. هنا من بعد مرور ليله كامله كناخذ واحد الصفايه وكنصفيو هذاك اللفت مزيان، يعني كنحيدو منه داك الماء ديالو نصفيو كيف ما كتشوفوا معايا. فانا غنصفي هذه الكميه ومن بعد غادي نرجع معكم. فهنا يعني اهم حاجه اللي نبغي نقول لكم هو خليو اللفت يعني ليله كامله يرتاح، يعني ما تخليوش مثلا جوج سوايع ولا هذا، يعني من احسن حضروا هذه الوصفه في الليل وخليوها ترتاح مزيان هكا باش داك اللفت كيطلق الماء ديالو كامل، وفي الصباح كتلقاو الوصفه يعني واجده مزيان. دابا كما كتشوفوا معايا انا كملت هذيك الكميه كامله، هادشي اللي حيزت داكشي اللي صفيت هو هذا كما كتشوفوا معايا، وهذه هي الكميه اللي عطاني داك اللفت اللي درت، يعني جوج ديال الفيتات صغار. هذه هي الكميه اللي استخرجتها من هذاك اللفت. المهم هانتوما انا غنوريكم ما كاينش الاضاءه. هذه هي الكميه اللي عطاني يعني اللفت هذا، ما ضايفه ليه لا ما لا والو، يعني غير اللفت مع السكر. دابا غناخذوا زيت الزيتون. زيت الزيتون راه مفيد بزاف للصدر، يعني فيه بزاف ديال الفوائد واستعملوه في هذه الوصفه. انا غادي نستعمل منه ملعقه كبيره نتوما بهذا الشكل هذا، كنضيفوها على هذاك اللفت البا ديال اللفت، وغادي نخلطوه معاه مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. من بعد ما غادي نديروا اللفت غناخذوا العسل الحر. ضروري غتستعملوا العسل الحر في هذه الوصفه، يعني الا ما كانش عندك يعني عسل الحر بلا ما تستعملي شي عسل، خلي غير الوصفه هكذاك، يعني لما متوفرش لك العسل الحر خلي غير هاد المكونات صافي. عندك العسل الحر غديري معلقه صغيره، نتوما كي كتشوفوا معايا العسل الحر فيه الدواء، يعني هو بوحدو راه دواء، يعني غنديرو في هاد الوصفه تيعطي نتيجه مزيانه بزاف، يعني تيرفع لنا المناعه، لذلك كيقوي لنا المناعه ديالنا مزيان لينا الوليدات ديالنا، وشي حاجه اللي طبيعيه. فكناخذوا معلقه صغيره وكنخلطوها مزيان مع هاد المكونات. هذا سيرو طبيعي وفعال 100%. جربوه، واللي جربوه راه غيرجع يرحم لي عليه الوالدين. يعني الكحبه، يعني ديك الصدر اللي مخنوق، يعني السعال، الكحه يعني اللي كانت جافه، اي مشكل عندك يعني ديال البرد راه ما تيبقاش نهائيا. وهاد الوصفه يعني يديروها الامهات للوليدات ديالهم اللي ما تيبغوش يشربوا ليهم الدواء. وهذا هو الشكل ديال السيرو اللي تحصلنا عليه كيف ما كتشوفوا معايا، كيجي بحال هكا. صافي كتاخذوا شي قرعه يعني قنينه تكون ديال الزاج، وكتغسلوها مزيان وتنشفوها مزيان، وكتديروا فيها هاد السيرو. احسن حاجه تكون يعني ديال الزاج لانه تيحافظ لينا على اي حاجه، وكتحتفظوا بهذا السيرو يعني في الثلاجه. فهاد الكميه هذه اللي درت يعني تقدر دير حتى يومين، يعني تخليوه حتى يسالي. بقاو تاخذوا منه معلقه قبل كل وجبه، يعني قبل الفطور قبل الغداء قبل العشاء، وكذلك يعني قبل ما تنعسوا حتى تبغيو تنعسوا وتناولوا منه معلقه. راه من اول يوم تتبان لكم النتيجه، وغادي ان شاء الله تجربوه وغتلقاو عليه يعني واحد النتيجه اللي مزيانه بزاف. اللي تيخفف من ضيق التنفس، كتلاحظوا يعني واحد النتيجه اللي يعني في واحد الوقت يعني بسرعه، يعني ما
تضطروش تناولوه واحد 4 ايام 3 ايام، غير هكا من اليوم الاول تتبان لك النتيجه، تعاودوه اليوم الثاني وغادي ان شاء الله يعني تمشي الكحه كذلك، يعني ديك ضيق التنفس، الالتهاب ديال البلعم او الحلق، يعني تيعالج لك المشاكل ديال البرد باكملها. فكيف ما كتشوفوا معايا كيجي بهذا الشكل هذا. المذاق ديالو زوين، تعطيوه للوليدات ديالكم الصغار، المذاق ديالو زوين يعني غيعجبهم وغادي تناولوه. كاين اللي ما تيبغوش يشربوا الدواء، يعني الوليدات الصغار، يعني الاطفال الصغار ما كيبغوش يشربوا الدواء. كاين الاطفال هكا اللي ما والو ما كيبغوش هما ما تيبغوش الدواء، يعني ما كيبغوش يشربوه، فهذا غادي يشربوه لكم زوين، وحتى انه يعني المذاق ديالو مزيان وحلو، يعني كيجي فيه السكر، يعني كيجي المذاق ديالو مزيان. فكيف ما قلت لكم غادي تحتفظوا به في الثلاجه وغتبقاو تناولوه كيف ما شرحت لكم. وهذا الشيء اللي كاين. نتمنى ان شاء الله هذه الوصفه هذه تكون نالت الاعجاب ديالكم. غنتلاقاو ان شاء الله مع وصفه جديده مع فيديو جديد، ومع السلامه.